السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفي vlog جديد. وبغيت نشكركم قبل، شكرا بزاف على التعاليق ديالكم اللي كتخليو ليا في القناة وعلى نسبه المشاهدة العالية اللي لقيت في ال vlog ديال مولاي يعقوب، في الفلوغات اللي معاه 200 الف مشاهده تبارك الله. ولكن حاجة وحده، ما كتشتركوش. كنتمنى في هذا الفيديو اللي تفرج فيه وما مشتركش في القناة اشترك فيها. وبالنسبة للتعاليق راني كنجاوب كاع على التعاليق ديالكم، وشكرا لكم مرة اخرى. ال vlog ديال اليوم غنشارك معكم مدينة مراكش. خليكم معايا تكتشفوا هذه المدينة جميله، اغلبية كيعرفها. بغيت نشارك معكم هذا ال vlog تشوفوا النهار كيفاش دوزتو، وعندي بزاف ما نشارك معكم. خليكم معايا على بركة الله. اول حاجة درناها ملي دخلنا لمدينة مراكش هي غنمشيو نتغداو، حقاش دخلنا لمراكش مع ديك الجوج، يعني وقت الغدا جانا شوية الجوع. قلنا اول حاجة نديروها نتغداو باش نمشيو ناخذوا ال chambre ديالنا. جينا هنا تغدينا في ال restaurant ديال الفنان ديالنا الكبير فركوس. كما كتشوفوا ال restaurant عنده راه كبيرة بزاف تبارك الله، وداير ليها واحد الديكورات اللي هما بلديين. صراحة الجلسة عنده زوينة، وحتى الماكلة تبارك الله عليه كلشي غزال. ملي تغدينا جينا مباشرة باش ناخذوا la chambre ديالنا هنا في centre de vacances. انا هنا دابا كنصور لكم في la réception على ما يسالي راجلي الاجراءات. خليكم معايا تكتشفوا la chambre اللي خدينا، البلاصة اللي هي زوينة. جينا نحطوا les valises، نرتاحوا شوية، نبدلوا حوايجنا ونكملوا الجولة ديالنا في مدينة مراكش. غنبدا دابا الجولة ديالي في مدينة مراكش، واول بلاصة غنمشي ليها هي ايما فوني. هاد البلاصة اللي هي جديدة وحتى انا اول مرة غنزورها. بلاصة معروفة بزاف بلوطيل ديال كريستيانو، وكاينين حتى les magasins ديال الماركات المعروفين. خليكم معايا نجيبو جولة. من بعد ما سالينا الجولة ديالنا غنمشيو للكافي ناخذ شي حاجة، وهذه café pâtisserie سميتها مونشوز هاوس. قبل ما ندخلوا ليها كنديروا Google Maps، كنطابيو السمية ديال الكافي وكنشوفوا التعاليق ديال الناس وكنشوفوا شحال من نجمه عندها. وفعلا التعاليق كانوا اغلبية ايجابيين، وبالنسبة للنجمات عطاوها 4.5 نجمات، وقلنا علاش لا حتى حنا نمشيو ندخلوا ليها. وفعلا دخلنا ليها، ال service ديالها كان زوين والاثمنه مناسبة. بالنسبة la commande اللي خدينا عصير ديال البنان وتشيز كيك. بالنسبة للتشيز كيك كانت رائعة زوينه، انا عجبتني بزاف. وبالنسبة للعصير غنعطيه 5/10 حيت ما جانيش ثقيل، كيعجبني انا العصير يكون ثقيل شوية. نكملوا الجلسة ديالنا في الكافي ونسالي ونكمل معكم الفيديو او ال vlog، خليكم معايا. macaroni. الصراحة الاجواء في مراكش بالليل تتكون الاجواء اللي هي زوينة، كلشي تيخرج، حقاش بالنهار كتكون الشمس حارة وكيكون الصهد، الناس ما كيخرجوش. دابا كنتسناو طاكسي باش يدينا لجامع الفنا، حقاش ما بغيناش نهزو الطوموبيل، ما كنلقاوش stationnement في جامع الفنا، تتكون تما الدنيا عامرة بزاف. خليكم معايا نجيب واحد الجولة خفيفة في جامع الفنا، وهنا غينتهي الفيديو ديالنا. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تشتركوا مع الاصدقاء والعائلة، وخليكم مع الفيديوهات الجايين. الفيديو الجاي غنشارك معكم واحد المنطقة في مراكش، منطقة اللي هي زوينة، واحد البلاصة اللي هي عائلية. خليكم معايا تكتشفوها، ما غنقولش لكم السمية ديالها دابا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش اللي ما مشتركش في القناة يشترك فيها، وتخليو لي التعاليق ديالكم، واللي ما دارش j'aime يدير j'aime. شكرا لكم على المشاهدة، الى فيديو جاي ان شاء الله. Thank you.